سلامة الناس الكل. باش نعملوا اليوم مع بعضنا فوغي نوار، غوسيت سهله برشا. باش نعملها كالعاده بالجينواز هذيك اللي عودتكم بها البنينه، اما راهي باش نعملوها شوكولا. دونك باش نوريكم شنو باش نعملوا. اول حاجه عندنا لهنا 4 عظمات. دونك 4 عظمات، نحيو الاصفر وحده والابيض وحده. باش نبداو بابيض العظم. اول حاجه باش نزيدوه دونك هنا 50 غرام سكر، باش نحطوا له رشه ملح، باش نحطوا له عصره قارص اللي هي معناتها بريسك شطر قارصه. تو باش نحطوهم يتركضوا حتى لين نعملوا بهم دي بلوناج. هذوما توا دونك لي بلوناج نتاعي حضروا. شوفوا كيفاش، شوفوا البيك دوازو، انظروا قداش هم فاغم. ردوا بالكم في كي تعملوا دي بلوناج الريسيبيون نتاعكم لازم ما فيش حتى نقطه زيت ولا زبده، اي حاجه، اي ماتير غراس. ولازم العظم نتاعكم ما يكونش تمبيراتور، معناتها لازم يكون بلوتو تمبيراتور امبيونت، ما يكونش بارد ياسر من الفريجيدير كي تحبوا ينجحوا لكم. والحاجه الاخرى المهمه برشا برشا برشا، لازم نقطه صفراء ما تهبطش في الابيض، راهي نقطه تهلكلكم وتقعدوا تركضوا من هنا العام الجاي ما يطلعوا لكمش لي بلوناج، يقعدوا معناتها جيرين وما يطلعوش. دونك هذوما في اي غوسيت باش تعملوا فيهم دي بلوناج، الثلاثه هذوما حاجات مهمين ياسر. باهي نجيو تو ناخذوا الاربعه اصفر العظم تاعنا، باش نزيدوا بقيه لي زانغريديون اللي هما تراو اغلبيتهم 40. تو تشوفوا 40 غرام حليب عادي مش دافي لا مسخن لا حتى شيء، بارد من الفريجيدير عادي. 40 غرام سكر، 40 غرام كاكاو، 40 غرام فرينه كيما ريتو كل شيء 40. شطر مغرفه نتاع ماكله معبيه خميره تاع جاتو اللي هي تطلع 10 غرامات. 3 مغارف كبار نتاع ماكله ويل نوتر. كنقول ويل نوتر معناتها ويل دو تورنوسول، ويل دو مايس، مش زيت زيتونه. لازمش الويل معناتها لازمش مطعم قوي. وزوز مغارف نتاع ماكله فاني. دونك نجمو تحطوا زوز ساشيات سكر فاني كان ما عندكمش الفاني ليكيد، اي فاني عندكم. تو باش نخلطوا الكل هكا. تو نجيو لي بلوناج نتاعنا. الطرف الاولانيه برك نحطوها هكا، نحطوا طريف من اللول ونخلطوها بالفوي جوست باش نحلوا بها الميلونج نتاعنا باش يسهل علينا التخليط. ومن بعد الفوي ننساوها جمله واحده، خاطر اذا كان تقعدوا تكملوا تخلطوا الكل هكا بالفوي باش تطيحوا الابيض نتاع العظم نتاعكم والجاتو ما يجيكمش باهي. دونك من بعد شارجوا يستعملوا سباتول. كيما ريتو حليناها شويه ولا جاري شويه. توا ننسيو الفواه هذيا، ننسيوها جمله واحده، ما عادش نستعملوها بالكل. تو باش نمشيو توا للسباتول. دونك سباتول هي هذه. باش ناخذ دونك سباتول ونبداو هكا من الجناب واحد داخلين الوسط من غير ما تكسروهم، حتى لين تخلطوا الميلونج كل بشويه بشويه هكا. نبداو نخلطوا حتى لين نخلطوا الميلونج الكل كيما تراو بالطريقه هذه هكا. باهي لهنا دونك الميلونج نتاعي تخلط بكله كيما تشوفوا. دونك حضرت مول ديامتر نتاعو 18، حطيت فيه بابي كويسون من اللوطه ومن فوق ومن الجناب كيما ريتو. تو باش نصب الميلونج نتاعي الكل. الفور ديجا سخن على 180 درجه 350 فahrenheit. تو باش ندخلوا الفور يقعد حسب التقريب 30 دقيقه، وعندكم ميزانكم ياسور انت والفور، فما فور يقعد اكثر فما فور يقعد اقل. باهي تو باش نعملوا دونك الكريم. باش نعمل انا كريم دبلومات، نجموا تعملوا اي كريم اخرى راهو كان ما تحبوش الكريم هذه. الكريم دبلومات شنو هي كريم شانتي ولا كريم ليكيد، نجموا تعملوا اللي تحبوا عليه كريم شانتي ولا ليكيد كيف كيف. وباش نخلطوها بالكريم باتيسير. دونك اول حاجه نبدا به الكريم باتيسير. باش ناخذ عظمه لنا بالابيض والاصفر كامله. نعرف اللي برشا يعملوها كان بالاصفر، اما جربوها بالاصفر والابيض وذكروني. نحط شويه فاني، تنجموا تحطوا ساشي سكر فاني اللي ما عندوش فاني ليكيد كيف كيف كله كيف كيف. 50 غرام سكر، 35 غرام نشا،
تو باش نزيد الحليب اللي هما 350 مليلتر، 350 مليلتر حليب. ريتو ما عادش فما كعابر نتاع نشاي لا شي، تو نحطوها على الغاز ونقعدو نحركو حتى لين تطيب. كي تراوها بقبقت تسكروا عليها. لهنا خديت مغرفه ونص كبار نتاع ماكله جيلاتين اون بودر. دونك باش نزيدها ماء بارد ونخلط ونخليها لسيدغات حكايه 3 دقائق. خلطوها ونخليوها حتى لين تيبس. تو كيما تشوفوا دونك الكريم باتيسير نتاعي حضرت، نحيتها من على النار باش نصب فيها الجيلاتين اللي حضرناها. دونك شوفوا الجيلاتين كيفاش يبسد. وباش نخلطوا ناخذوا بابي سيلوفان نلصقوه فيها باش ما تعملناش الكوش اليابسه، ونحطوها مينيموم في الكونجيلاتور الفريجيدير مينيموم ساعه حتى لين تبرد. كان في الكونجيلاتور ساعه، في الفريجيدير تاخذ اكثر وقت. دونك لازمها بارده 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 ميم با ديفلي. تو بعد ديجا ساعه الكريم تاعي بردت كومبليتمون. شوفوا كيفاش. دونك باش نحطوها على جنب. باش ناخذوا زوز باكوات كريم شانتي. اللي ما يحبش يعمل كريم شانتي يحب يعمل كريم ليكيد نجم يعمل كانها سكري ما يزيدهاش سكر، كانها ماهيش سكري يزيد السكر، يعمل حكايه 300 مليلتر. كريم شانتي دونك توا عملتها كيما مكتوب على الباك وزدتها حليب. باش نزيدها توا الكريم باتيسير البارده نتاعي باش نحطها تتركب حتى لين تولي كريم ليس هوموجين. دونك ما تبداش فيها كعابر لحد شي. نحيو المول وباش نقصوها على 3. تو بعد ما قسمناهم هكا على 3 كما تشوفوا عندي لنا معجون لهنا فرومبواز. نجموا تاخذوا معجون فريز، اي معجون تحبوا عليه. انا دو بريفيرونس نقول لكم ما تعملوا يا معجون فريز يا فرومبواز. دونك باش نعمل كوش صغيره هكا تبنن على الاخر، ماهيش اوبليغاتوار. اللي ما يحبش يعملها ما يعملهاش. المعجون ماهوش اوبليغاتوار اما يبنن برشا. دونك باش ندهنهم 3 بالمعجون. تو باش نبداو في المونتاج. دونك حطيت كوش تاع جنواز مدهونه بالمعجون. باش نجي توا هكا للجناب هكا نحط الكريم. لهنا حضرت شويه غله، حطيت سوريز، اناناس، كيوي، مانغ، بيش، فريز. دونك سوريز، خوخ، كيوي، بنان. دونك الغله اللي عندكم تحطوا فريز. دونك الغله فريمون اللي عندكم. باش نحط دونك شويه هكا في الوسط. باهي توا دونك خديت شويه شوكولا. انا خلطت شويه بالكل شوكولا نوار معاها برشا شوكولا ولا. حكيت حملت 300 غرام ذوبتهم على البان ماري كيما تشوفوا. حطيت ماء هكا حطيتهم على النار حتى لين ذابوا. ما لازمش الماء يمس الشوكولاته نتاعكم سينو تفسد. توا خديت بابي كويسون كيما تراو هكا. دونك باش نجي هكا البابي كويسون باش نبدا نحط في الشوكولا. دونك الشوكولاته هذه باش نستعملوها في الديكوراسيون. باش نبدا نعمل هكا. نعمل برشا وحيد هكا ريتو. ومن بعد نحطهم في الفريجيدير يبسوا. شوكولاته ما زدتها حتى شيء، جوست شوكولا ذايبه. هذاك علاش كي باش تيبس دونك باش تبدا يابسه يابسه ماهيش تبدا جاريه شويه. باهي الجاتو نتاعي يرتاح شويه. دونك نجيو هكا نغلفوا الجناب بالكريمه. باهي تو بعد ما نظمت هكا غلفت الجناب بالكريمه باش ناخذ الشوكولاته نتاعي اللي حضرناها ديجا بردت بالكدا ويبست. شوفوا كيفاش باش نبدا هكا نلصق فيها في الجنابات. حاولوا فيسا كان دار سخونه فيسا تذوب بويسك جويده. دونك باش نبدا هكا نلصق فيها. دونك نوريكم شو عملت. غلفتها من الجناب. توا حطيت لهنا الشوكولاته. توا الغله اللي عندي البقيه اللي فضلت باش نزين بها من فوق وكهو. هذيك هي وان شاء الله عجبتكم الوصفه. تنجموا تزينوا بالكريم زاده. دونك تزينوا باللي تحبوا. باش ناخذ انا هكا الغله اللي عندي باش نزين بالسوريز. بيان سور نعرفوا الكلنا اللي الفوري نوار تجي كان بالسوريز. دونك باش نزينك نحط الغله من فوق هكا. باهي تو زدت حطيت لها هكا الكريم كما تشوفوا. نجي في كل طرف كريم هكا باش نحط كعبه سوريز. دونك هذيك هي الروسيت. ان شاء الله عجبتكم. على بروشين. وكنت هعمل ايه؟ مين اختار